السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اعتذر عن اول مقطع فيديو، لان اكو ناس يعني نشرت مقاطع وما وياهم انا على وباء مثل ما يقول، فانا راح امسح هذا المقطع، وهذا المقطع التوضيحي لقبر الفنان رضا طارش الله يرحمه. الفتحة السادسة بين العامود التاسع والعامود العاشر، يم هذا بالماي الورد، عرفت؟ اطمنا على هاي القمرية، وراح اصور لكم حد ما نوصل. عذبان افراكم هسعون الشافهم، عذبان افراكم هسعون الشافهم، زاز عيدنا شقد نودهم، راحوا بعيد شردهم، عذبان افراكم، عذبان افراكم. بعدين. يم هاي القمرية، هو حتى واضحة من دفنه، واضحة بالتصوير، تصوير دفنه هاي القمرية واضحة. هو يصير يم هاي القمرية كلش، هاي مال السادة المكسوسي. عرفت؟ هذا قبره الله يرحمه، هذا قبره الله يرحمه، ترحموا له الله يرحمه. علي فنان صدق كبير وفقير، الله يرحمه.